قصتنا النهاردة عن ست لقبت بعزيزة بنت إبليس. الست دي صاحبة أشهر جريمة في اسكندرية. القصة بتاعتها رغم إن هي حصلت في الثمانينات إلا إن هي كل فترة من الزمن بتبدأ الناس يتكلموا عنها تاني من كتر بشاعتها. سنة 1983 كان في بنت اسمها عزيزة. كانت عزيزة عايشة في منطقة من مناطق اسكندرية، ولما وصلت لسن 17 سنة أهلها جوزوها من شاب اسمه سعيد. جوزها كان شخص عصبي وبيعاملها معاملة وحشة جدا، ضرب وإهانة. والجو ده والمشكلة دي هنا عدت سنة أو 2 أو 3، وعزيزة ما خلفتش ولا حتى حملت ولا مرة. فعزيزة قالت لأ، كده في حاجة غلط، أما أروح عند دكتور وأكشف أشوف ليه مش بيحصل حمل. ولما راحت عند الدكتور اكتشف للأسف إنها ما بتخلفش ولا حتى هينفع تحمل ولا تخلف مهما حصل. من الآخر كانت عندها عقم. ومن هنا سعيد جوزها لما عرف الخبر ده بدأ يعاملها معاملة قاسية جدا، وهو أصلا كان بيعاملها معاملة قاسية، فزاد الموضوع أكتر وأكتر، حتى إن أهل جوزها بقوا يعايروها. وطبعا كل ده تعبها نفسيا. واللي زاد وغطى إن جوزها قال لها انا مش هينفع استمر مع واحدة بالشكل ده وراح جاي للأسف مطلقها. بعد ما اتطلقت بفترة اتجوزت من شخص تاني من نفس المنطقة اللي هي فيها. المشكلة هنا ان اهل طليقها لسه بيعايروها ويلقحوا عليها في الرايحة وفي الجاية. عزيزة قالت لنفسها ساعتها انا عايزة انتقم من اي حد بيلقح عليا وحرق دمي وعرفهم انه مفيش فيه عيب. هنا بس فكرت عزيزة في فكرة شيطانية جدا. هنشوف بقى عزيزة عملت ايه بفكرتها الشيطانية وايه هي الفكرة الشيطانية. سنة 1983 عزيزة بدأت توهم أهل طليقها وجيرانها إنها حامل، وكل ده طبعا كان بالاتفاق مع جوزها وأخت جوزها. طب ازاي؟ بدأ في الأول إنها تحط هدوم على بطنها تحت العباية عشان تبين إن بطنها كبير بتكبر، وكانت كل شهر والتاني تزود شوية هدوم علشان تبين إنها حامل، وإن الحمل بيكبر واحدة واحدة، ده وإن ده حمل طبيعي. عدت الأيام وشهور لحد ما وصلت عزيزة لل9 وإنها المفروض خلاص هتولد. طب دلوقتي كل ده كدب، هتجيب بقى طفل منين؟ في نص الشهر ال9 الساعة 10 بالليل بدأت عزيزة تصرخ إنها على آخرها جوه شقتها. ولما اتلمت على صوتها أخت جوزها قالت للناس ما تقلقوش، ده عزيزة بتولد عقبال عندكم. وكانوا قبلها متفقين مع الداية بتاعة المنطقة عشان تيجي تولدها في مقابل قرشين حلوين. والناس اللي ما تعرفش داية يعني ايه، دي الست اللي كانت زمان بتيجي تولد الناس في البيوت. المهم طيب هنشوف فين الطفل. الساعة 12 بعد نص الليل راحت عزيزة المستشفى الشاطبي في اسكندرية. وقتها المستشفى دي كان إمكانياتها ضعيفة جدا، وكان كل الناس اللي بتدخلها من الطبقة الفقيرة. عزيزة وقتها تنكرت ولبست لبس ممرضة كأنها يعني شغالة في المستشفى. دخلت غرفة وكانت فيها ست لسه والدة، وراحت جاية واخدة الطفل من ايد امه بحجة انها تفحصه وتطمن عليه، واخدته منها من هنا وهربت بيه من هنا. فص ملح وداب في المستشفى من المستشفى. وقبل الفجر بوقت بسيط والدنيا هادية خالص عزيزة دخلت البيت ومعاها الطفل. طبعا في نظر الناس عزيزة بقت وكان عادي، بس طبعا كل ده لحد هنا عادي لأن التقيل لسه جاي. تاني يوم الولادة جوزها أخدها عند الحكومة وراحوا يسجلوا الطفل باسمهم، وفعلا ده حصل وسموا الطفل إسلام، والموضوع ما اتكشفش وعدى. وعزيزة خلاص بقت تتعامل قدام الناس عادي إنها بقت والدنيا مشيت لحد ما إسلام بقى عمره 3 سنين. وهنا بدأت الناس مرة تانية يلقحوا عليها ويقولوا لها ايه يا عزيزة، مش عاوزة تخاوي الواد ولا ايه؟ ما تجيبي يا اخت الواد للواد اخ ولا اخت. طب دلوقتي عزيزة تسكت الناس مرة تانية، تسكت الناس مرة تانية ازاي؟ ما هي اصلا عقيمة ما بتخلفش. عملت نفس السيناريو اللي عملته في المرة الاولى بالضبط، هدوم على بطنها عشان توهم الناس انها حامل. وكده لحد ما مرت شهور الحمل وجه وقت الولادة برضو،
قررت عزيزة انها تخطف مرة تانية، تخطف عيل تاني مرة تانية، بس المرة دي كانت فيه شوية اختلافات. عزيزة ما راحتش المستشفى زي المرة الأولى، لأ، المرة دي راحت السوق وفضلت تلف عشان تشوف ضحية جديدة. ومن حسن حظها وهي بتلف في السوق شاف الست ومعاها طفل صغير. بدأت عزيزة تفتح كلام مع الست دي وتقول لها انها شغالة في الشؤون الاجتماعية وانها قادرة تساعدها في فلوس او اي حاجة. عزيزة كانت فعلا ذكية جدا وعرفت تقنعها بالكلام ده. في وسط الكلام عرفت طريق بيتها وعرفت كمان جوزها شغال ايه وبيروح الشغل امتى وبيرجع امتى. وتاني يوم على طول راحت عزيزة لبيت الست دي ومعاها مبلغ من الفلوس وشوية بقى سكر وزيت وشوية حاجات للبيت، وقالت لها كمان عشان كل شهر يجيلك نفس الحاجات دي لازم تيجي معايا مبنى الشؤون الاجتماعية عشان نسجل اسمك. وقالت لها قومي غيري هدومك وهاتي العيل لما اشيله على ما تخلصي. الست دخلت أوضة نومها من هنا وعزيزة اخد العيل واختفت من هنا فص ملح ودب وكأنها مش بشر. بعدها بلحظات الست فضلت تصوت وقلبت البيت على عزيزة وعلى ابنها، مفيش حد موجود ولا في البيت ولا في الشارع، وبقت تصوت وتعيط والناس كلها اتلمت وبقوا كلهم يدوروا على عزيزة ملقيوش ليها ولا للولد أي أثر. طبعا راحت الأم لقسم الشرطة وعملت محضر بأوصاف عزيزة. الشرطة ساعتها قلبت الدنيا ولكن ما وصلوش ساعتها لأي حاجة، وبعدها راحت عزيزة وجوزها سجلوا الولد باسمهم زي اللي عملوه قبل كده وسموا الولد المرة دي باسم هشام، وبكده بقى ابنهم رسمي. بعدها بكام يوم حست عزيزة وجوزها بشوية قلق وإن يعني ممكن الشرطة تلاقيهم، فقررت وقتها إنها تبيع البيت بتاعها لست جارتها اسمها شمعة ولمت حالها ومحتلها وسابت اسكندرية كلها. طب راحت فين؟ راحت وقتها مكان بعيد جدا عن اسكندرية، راحت محافظة العريش واشترت بيت هناك وعاشت فيه مع جوزها وولادها اللي هي خطفتهم إسلام وهشام. ومرت سنين على الحال ده وعزيزة عايشة مع جوزها وولادها الوهميين لحد ما قررت إنها تاخد ولد كمان للمرة التالتة وبنفس اللي عملته في اسكندرية بالضبط. وبدأت تقنع جيرانها الجديدة إنها حامل وحطت طبعا هدوم زي كل مرة علشان تبين إنها حامل. وبكده لحد ما جه الوقت اللي هتاخد فيه جوزها قال لها تعالي ناخد لفة في المستشفيات وندرس الموضوع عشان نشوف هناخد ازاي طفل. الوقت ده تحديدا كانت فيه حالات جديدة من الخطف ومنتشرة جدا في المستشفيات والموضوع كتير، فعزيزة خافت انها تتكشف وقررت المرة دي انها تخطف الطفل من السوق برضه، ولكن بحيلة وفكرة جديدة. راحت عزيزة للسوق فضلت انها تلف وتدور لحد ما لمحت واحدة ست من الستات وشايلة عيل صغير. راحت عزيزة للست دي وفهمتها انها شغالة رئيس التمريض في المستشفى العام، وبأسلوبها الذكي جدا في الإقناع قالت لها ابنك ماله أصفر كده وصحته تعبانة، انت شكلك كده مش بترضعيه كويس. الست الغلبانة بدأت انها تعيط وتقول لها ايوه فعلا انا مش بعرف ارضع طبيعي وكمان مش قادرة ان انا اشتري لبن لابني، اصل جوزي راجل مريض وانا فقيرة وعلى قد حالي خالص. وهنا عزيزة استغلت الفرصة وقالت لها ان في دكتور كبير معاهم في المستشفى بيساعد الحالات اللي زيها وبيخصص لهم يعني راتب شهري، تعالي بس انت معايا المستشفى دلوقتي نفحص ابنك وكشف عليه عند الدكاترة لحد الدكتور اللي بقولك عليه، ويا دوب قدامه ساعتين بس ويجي وبعدين هدخلك ليه وهيساعدك، هو راجل خير قوي. الست طبعا فرحت جدا ومشيت مع عزيزة واتجهوا للمستشفى. وأول ما دخلوا المستشفى عزيزة قالت لها هاتي انت الولد أنا هلف بيه عند الدكاترة وانت خليكي هنا عشان الزحمة، اقعدي يعني في الطرقة. وفعلا الست كانت وثقت فيها ثقة كبيرة وسابت لها الولد، وعزيزة خدت الولد من هنا وخرجت بيه من الناحية التانية من الباب التاني من المستشفى، واختفت عزيزة تماما بالولد. وأم الولد المسكينة فضلت قاعدة في الطرقة ساعة واتنين وتلاتة وعزيزة ما ظهرتش. قلقت جدا وقلبت المستشفى على عزيزة واتضح انه مفيش اي حد شغال في المستشفى لا بالاسم ده ولا بالمواصفات دي. طبعا الست هنا فهمت ان ابنها اتاخد، طبعا قلبت الدنيا ولكن بدون اي نتيجة. بس الست الاخيرة دي مسكتتش، كانت كل يوم تروح الشرطة وتتابع الموضوع. اما طبعا الست عزيزة راحت سجلت الولد التالت باسمها وسمته محمد،
وكده يبقى عندها 3 أولاد، إسلام وهشام ومحمد. عزيزة تسكت لحد كده، لأ عزيزة عايزة طفل رابع كمان، وقالت لجوزها عايزة المرة دي اخد بنت. بس قبل ما تفكر في كده تاني، يشاء ربنا ان الست جارتها اللي كانت في اسكندرية اللي اشترت منها البيت جت سكنت جنبها، الست اللي اسمها شمعة. طب ليه الست دي تسيب اسكندرية وكل حاجة وتيجي تسكن جنبها؟ هقولك، إرادة ربنا إن الست شمعة أول لما شافت عزيزة عندها 3 أولاد قالت إزاي دي أصلا عزيزة عندها عقم، وغير كده ولادها مش نفس شكلها أو حتى شكل جوزها شمعة. أصلا كانت شاكة فيها وهي جارتها في الإسكندرية، وراحت بلغت الشرطة لأن أصلا في الوقت ده كان موضوع الخطف منتشر جدا. وفورا راحت شمعة للشرطة وبلغت عن عزيزة وقالت للشرطة كلام مهم جدا. الست كمان لاحظت ان ال3 أولاد دول اللي هم مش شبهها ولا شبه جوزها. الست شمعة اصلا كانت شاكة فيها لما كانت جارتها في اسكندرية وحاسة ان في حاجة مش مظبوطة. فورا راحت شمعة وبلغت عن عزيزة وقالت لهم انها كانت جارتها من ايام اسكندرية، وانها اصلا ما بتخلفش، وجوزها الاولاني قايل انها عقيمة. وقالت كمان انها شاكة ان عزيزة خاطفة العيال دي. اقتحمت الشرطة بيت عزيزة ومعاهم أم الطفل محمد، لأن أم الطفل ده كانت شبه يومي بتروح للشرطة وما يقستش خالص. والست أم محمد أول ما شافت عزيزة اتعرفت عليها وجرت عليها وكانت مستحلفة ليها إلا إن الشرطة لحقتها من إيد الست بالعافية، وقبضت الشرطة وقتها على عزيزة وجوزها وكمان أخت جوزها. وأخدوا العيال ال3. عزيزة ساعتها كانت رافضة تعترف بأي حاجة وكانت مصرة إن دول ولادها، ولكن الشرطة حققت معاها تحقيق من الآخر جدا لحد ما اعترفت عزيزة إن محمد وهشام فعلا مش ولاد. طب إسلام أول واحد مصيره إيه يا عزيزة؟ كانت مصرة إن فعلا إسلام ابنها، وفضلت تحلف 100 يمين إن إسلام فعلا ابنها. فضلت الشرطة تقولها يا ست مين أهل إسلام؟ أنكرت وقتها تماما، وقررت النيابة إنها تعمل تحليل لإسلام وعزيزة، وفعلا طلعت مش أمه. الدكاترة قالوا وقتها إنها أصلا عمرها ما حملت ولا خلفت في حياتها. ونشرت وقتها الصحف صور عزيزة وإسلام على أمل يعني إن حد من أهل إسلام يتعرف عليه ويجي ياخده. وتتفاجئ بعدها الشرطة بحاجة غريبة جدا لا كانت على البال ولا على الخاطر. بعد ما الصحف نشرت صور عزيزة جه بعدها مباشرة 24 بلاغ للشرطة من أهالي أطفال إن عزيزة أخدت ولادهم. كل الناس أجمعت متأكدين إن دي اللي خدت ولادهم وإنهم فاكرينها وشافوها. محدش عارف، وهي أصلا أنكرت تماما. وطبعا محدش قدر وقتها إن هو يثبت البلاغ دول على البلاغات دي على عزيزة، لأنها أصلا فين العيال؟ والمحكمة حكمت وقتها على عزيزة بالسجن لمدة 6 سنين، وعلى جوزها وأخته 5 سنين. إسلام وقتها كان عمره حوالي 11 سنة ولسه ما وصلش لأهله. وبعد حوالي شهر من حبس عزيزة جه شخص اسمه جمعة وقال إن هو أبوه إسلام. سألوها قالوا لها هل هو ده فعلا أبو إسلام؟ قالت هو ده أبوه. وفعلا راح إسلام مع أهله وعاش معاهم لمدة 22 سنة، وطبعا كان اتجوز وخلف 3 ولاد. بس إسلام قال دايما كنت بحس إن دول مش أهلي الحقيقيين، وعمل وقتها تحليل DNA وفعلا طلعوا مش أهله الحقيقيين بعد ما عاش معاهم كل السنين دول. بس إسلام اللي كان دايما بيحس إن دول مش أهله الحقيقيين، سنة 2012 إسلام طلع وقتها في أكتر من لقاء على التلفزيون وكان بيدور على أهله. إسلام قعد فترة يدور على عزيزة لحد ما لقاها فعلا، وكانت كبرت في السن ولقاها اللهم احفظنا عندها كانسر. فقعد يترجاها وقال لها اعملي شيء كويس لله في آخرتك، انتي في أيامك الأخيرة، انت بين ايدين ربنا دلوقتي، عرفيني مين امي وفين اهلي. الغريبة ان عزيزة فضلت تقوله انا امك وانا اللي خلفتك. وطلعت عزيزة وقتها في اكتر من لقاء على التلفزيون وفضلت مصرة ان هي فعلا ام اسلام وان هي اللي خلفته. طب ازاي؟ المهم ان اسلام وقتها راح لاهل عزيزة وترجاهم انهم يساعدوه ويخلوا عزيزة تعترف وتقوله مين امه. ولما راحوا معاه لعزيزة وبدأوا يسألوها مرة تانية مين أهل إسلام، ساعتها اتعصبت عزيزة وبدأت تزعق جامد جدا وتقوله انت ليه مش مصدقني؟ انت ابني وملكش أم غيري. قال لها طب ليه قلتي إن جمعة هو أبويا؟ قالت له
خفت عليك وقتها تروح ملجأ أيتام، وده بعد ما عرفت إن جمعة راجل غني وهيقدر ياخد باله منك. إسلام ساعتها خرج من الأوضة بتاعتها وقال أسيبها شوية لحد ما تهدى وبعدين أدخل لها، حاول معاها تاني. ولكن للأسف إسلام أول ما دخل الأوضة مرة تانية بص يمين وشمال وفي كل حتة عزيزة اختفت. بص إسلام من الشباك شاف عزيزة في لحظتها بتجري. إسلام جري عليها ولقيها لسه عايشة بعد ما عربية خبطتها وفيها الروح وما ماتتش. فقال لها دلوقتي انت هتقابلي وجه كريم، اعملي حاجة حلوة في حياتك قبل ما تقابليه. ردت عزيزة بحاجة واحدة بس، قالت له محمد فرج، من محمد فرج الله محمد. وبعدها السر الإلهي طلع، وإسلام بعدها طلع في أكتر من لقاء على التلفزيون برضو سنة 2012، والدنيا كلها في مصر وقتها عرفت حكاية إسلام وعزيزة، والموضوع شغل الرأي العام والصحف كلها اتكلمت عنه. كان على أمل إن هو يوصل لأهله والناس كلها كانت متعاطفة معاه، ولكن للأسف بيقولوا إنه لحد دلوقتي إسلام ما وصلش لأهله. الغريب بقى واللي كلنا بنسأل نفسنا عليه، ليه عزيزة رفضت إنها تقول لإسلام على أهله الحقيقيين؟ هل هي فعلا أمه الحقيقية؟ طب إزاي وتحليل DNA أثبت إنها مش أمه وإنها أصلا ما بتخلفش ولا عمرها خلفت؟ عموما لحد دلوقتي مش عارفين مين هم أهل إسلام، وربنا يعطروا فيهم يا رب. نتمنى ان قصتنا المرة دي تكون نالت اعجابكم، ونتمنى متابعتنا دايما في قصص جديدة وحقائق جديدة عشناها وعاشها غيرنا. شكرا للجميع، ولو لسه معانا لحد هنا اكتبوا لنا في التعليقات رأيكم، واكتبوا لنا ايه اللي بيحصل معاكم، لو عندكم قصص جديدة عايزين تنشروها عشان الناس تاخد بالها على ولادها. نتمنى نساعدكم دايما. شكرا جزيلا.